الزم وممنوع الهدد من قريب، الوضع يبغى له مع الجو تلقيف، من عقب طيرين وحداهن مغيب، يا ابو حمد سقبي وذب المشاريف، ابحذف الليله المخاله مغيب، قرناص بكر وفيه مني توصيف، ابحذف الليله المخاله مغيب، قرناص بكر وفيه مني توصيف، لا روحت تصفق نحرها لهبيب، وخيالها مع الدرابيل ما شيف، شلع وظني فيه ملعام طيب، وقام يتراقى واستوت له على الكيف، وحول من المنشاب سبقني يهيب، وعلق وعشام الظهر شذرة السيف، منه خبير الصيد قام متصيب، وصفق على فعله على البر والسيف. السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.